النهاردة حكايتنا عن طيارة طلعت رحلة عادية جدا وفجأة اختفت. السنين عدت ومفيش أي أثر للطائرة، لكن الصدمة بقى بعد فترة طويلة الطيارة ظهرت تاني، زي ما تكون لسه طالعة حالا والركاب جوه عادي جدا. لكن الحقيقة كانت أغرب. الرحلة دي كانت اختفت من سنين، إزاي رجعت؟ ده سؤال محدش عارف له إجابة، وفي النهاية كل يوم هناك أسرار وغموض.